السلام عليكم خوتي، j'espère تكونوا بخير على خير. اليوم جينا نهضروا على تصريحات بغداد بونجاح الاولى، وثانيا غادي نمد رايي على التشكيلة الاساسية اللي لازم تكون contre الصومال. Bon، بالنسبة لبونجاح، بونجاح لازم يدخل titulaire. علاش؟ وحده parce que راه manque confiance، ما راهش يماركي، راه في شحال ما ماركاش مع l'équipe nationale. المهاجم لازم له يماركي يماركي ويماركي باش يدي la confiance هذيك. و les joueurs اللي ناقصين jeu، temps de jeu، واللي كيما نقولوا ناقصين تاني مباراة contre des équipes africaines، لازم لهم يلعبوا كاع les parties حتى la Coupe d'Afrique، كيما امين غويري، كيما حسام عوار et le reste، فارس شعيبي. الاخرين normal، الاخرين عادي. Normalement يحط هادو اللي ماشي لاعبين بزاف في افريقيا و contre les équipes africaines، ويحط normalement l'équipe B، parce que غادي يلعبوا في الموزمبيق، عندنا plus 10 سوايع تاع vol. Normalement يريح les joueurs باه يلعب contre الموزمبيق، يلعب المباراة contre الموزمبيق. ادم وناس، بونجاح، قويري على اليسرى، فارس شعيبي، عوار، لازم لهم يلعبوا هاد المباراة. ولا بغا يلعبوا par exemple يلعبوا غير الشوط، معليش، مهم يلعبوا contre les équipes africaines يلعبوا. Surtout عوار راه manque confiance مع la Roma، ما راش يلعب بزاف، ما راش يماركي، ما راش زعما ما راش تلتم، مازال راه عاد جديد راه عاد. فارس شعيبي تاني لازم له يلعب، malgré que راه مليح في الالمان، mais لازم له يلعب. غويري، توغاي، ماندي، توبا، ايت نوري تاني لازم له يلعب. ايت نوري، العروسي، كله كان يلعبوا une mi-temps، une mi-temps، mais le plus important c'est l'attaquant، لازم له يماركي، لازم له يدي la confiance، بونجاح. سليماني نعرفو، سليماني هداف المنتخب، يماركي لك des buts décisifs contre des équipes كبار كيما مصر، كيما même رياض محرز قال لهم انايا l'attaquant تاعنا سليماني، قال لهم راكم تشوفوا، ماشي انا يهدر. Contre مصر، contre منا، كل خطره يخرج هو يصوفيك، هو يصوفي لك الماتش هو. Voilà، سليماني c'est سليماني، ما سليماني pour l'instant دروك ما تقدش ترومبلاسيه. يعني قويري ولي يسوى 35 مليون وما يقدش يرومبلاسيه en pointe كاين سليماني. بونجاح صعيب عليه باه يرومبلاسيه. قبل ما كناش نهضروا كيما هكا، mais سليماني au fil du temps راه يبين باللي هو راس الحربة المناسب لافريقيا، les équipes تاع les Africains. ماشي نقولك في l'Europe، parce que l'Europe لازم لك تلعب شويه، لك تخرج شويه، تخرج كيما نقولوا تلعب تلعب تلعب، ما تلعبش كيما نقولوا غير les retraits، يعطوك les retraits تحطها بالراس ولا. Mais سليماني ما يلعبش غير بالراس، يلعب تاني يكوفري على صحابه، يديرونجي les défenseurs، عنده وزن على la défense adverse، عنده وزن. سليماني، سليماني قلت سليماني. المهم هذه هي خوتي، ما نطولش عليكم، نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام.